جماعة منطقة جميلة جدا، وإسا مش نقول خلص الصيف وانتهى ما فيش إلنا مشاوير وطشات لبرا. بالعكس هاي المنطقة منطقة تلدان، تل القاضي، جمالها الآن حلو أكتر وأجمل بالشتاء وبالخريف بالذات، مميزة جدا. رافقوا ولادكم للطبيعة، علمون يحبوا الطبيعة، علموهن الشجر والحجر اللي حوالين، كل الأشياء اللي حواليها. لو بنشم ريحة بلادنا وبنعرف قيمتها ما بنسافر لبر.